مو فروخ. يما يما اجابوه. وين مكفشه هاي؟ وين مكفشه؟ هاي مفروخه تتعارك. انا ملتهي بيهم. ملتهيه بيهم مفروخك بساطك، وين رايح هذه؟ ملتهي بالفروخ ذولاك. قم قم. هذا ابو القمر. قم، فرغ جسمك بالماء. وين الماء اسبح؟ ما تقول لي وين؟ وين الماء؟ ولك هاي القرمه. ضبط. وبطابوقه ها، ويل فروح هي لفا طيح الوسخ اذا بيك طبقات هيك، حتى الليفه ما تمرق بيك. لا هاي قبل ما كراسك. انا اقعد يم امك، شوفتها من ضاع شوفتي. اقعد، تعال هنا، اقعد يمي، اقعد. هذا القمل كاتله، هاي الوسخ. كانت شعفتك وانت شعفتك. خبر. سو براطمك هاي، تقول براطم عبيد دسويه. خبر، هاي شوف. دقوم قوم قوم، روح شوف اخوانك وين دقوم. ابويا وين القوم؟ ما تقول لي وين؟ قوم، ضاع الوسخ البيب، قوم قوم. القمل كتل يا غطي قذلتك، غطي غطي غطي، ضاع قذلتك والله الوسخه. القمل كتل كتل، هاي طلع صار تو بالحسب يصوب. منك ما يسبحون، فروخك سبحيهم. الله الله خالقني حلو، شنو ابتليت الخاص قبط شوفه من كثر الزحف. لكم هادي انور، ابوي يدور عليكم. ناقش القضية، قاعدين هنا بالشماسه، كان وين نروح؟ يريدكم، ما اعرف شو ميعدكم. اوه، شلون ورطة هاي؟ ولكم هادي، ذولاك مو ولد خالي اجوا من الولاية؟ اي ذول ياهم اجوا. زين. عليك. حياك الله، شلونك؟ شلونك خالي؟ شلونك؟ شلون صحتك؟ خالو وين خالو؟ وين خالو؟ بيت ابوي، يلا تعالوا تعالوا شونا علي، يلا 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 شونا على ابوي، يلا شونا شونا. ابويا ابويا جونا. ابويا جا جا خالو ابويا. قال ابويا ويكم كنت توني ليدك من الله تركب. تعال ابويا خالد، تعال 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 هنا يا ام خالد، يا بعد وين هو هذا خالد؟ يجيك من الولاية خطار اللي جاي يسوون فيه هيك، ليش خالو ليش؟ عمي السوري. ليش يا خالو؟ يا خالي ياخذوا لكم فدوه، يا خالي، يا ابوي، يا خالي ياخذوا لكم فدوه. ها. يا خالي. ها، بس قعدتهم، بس قعدتهم. خالو شوف. اقعد ملابسني. اقعد اقعد عنكم بالمرض. شوف شوف شوف. شوف يا خالو، قعدوا قعدوا، تقول كأنك قرا. اقعد ابوي، اقعد اقعد. قعدوا انتم، قعدوا. عم اول مرة يجون كان ابويا اسوي شعري مثل ابوي، اسوي شعري. يا سيدي اخوانك قوم الوسخ، قوم، شنو هذا الوسخ؟ لا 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 لا، اخوانك عندكم بالفاج فقع جايكم والله. شوف، تعال يا خال، تعال هنا يمي، تعال تعال نسولف، تعال. اي والله يا خال. اهلك شلونهم؟ والله خالو بخير اهلي، بخير بخير اهلي. جاتهم غير تجوني. بخير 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 اهلي. امك شلونها؟ الحمد لله. شنو هاي قلتك هاي التخبط؟ هذا غير شباب. مثل الشباب مثل الشباب مثل الشباب، ضحكين انت ام عطو، ضحكين احسن من عند ام شاب مثل فروخك الكاتل امك. قومت الوليد. يا اخي حيولون قاعد حيولون كاتلهم الوسخ، مليت من عندهم، من ضاع خيستهم وسخهم والله. شفتوا ولد خالنا شلون حلوين مرتبين ملابسهم شعرهم، هاي ماشيين حاطينها فوق رؤوسهم، خذها انور من عندهم، شلون حلوة شلون حلوة. يا مناخي، هم غير عايشين بالولايه، كا تجيبهم مثلنا يا اخي، لا تضوجني. هاك شوف شوف، هذا عود، هذا عود، هذا تفضل ها. حيولون كاتلهم الوسخ، مليت من عندهم، من ضاع خيستهم وسخهم والله. اقول لك من اخي. اخويا ما ادري ايش بيك. اقول لك اخوي، ابوي فشلنا قدامهم لقينا اهل الوسخ، احنا صدق وسخين. هسه انت شحالاتك مو نظيف. بغير صار لي شهر من سبحت، شباك يوم يسبح. انت ما تحجون، انت مو صار لك اسبوعين ما سابح، مو نظيف. طه والله ولد خالي والله حلوين، شوف شوف تعدلنا الوسخانه، شوف شوف. مو هذول style. شوف شوف انت. مو هذول style. شنو اخويا ما ادري شنو على انك تلم الموت وموت. ايه يلا. رب سترك رب سترك الفروخ، وش مو ملاخش بيها فروخ هاي؟ ذول توحشوا. يا رب سترك، راحت الفروخ اكلتنا. وقفت خيلك رب خيلك، وقف. لا خالي لا. اخوي عامر اركض الخطر الله. الله. ها.